شلون مال ابن ابنها شلون؟ كبرت. يرحم والديك، وحده وحده. كبرت. او يلعب قام يمها ابن ابنها. يعني صارت جده. طبعا. كبرت. كبرت. اي. او يلعب قام يمها ابن ابنها. اي. بس والله عندي تقول زعطوطه كان. وين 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 الله ويقولون ردها الخذاه. شو تسوي؟ وين الله ويقولون شو تسوي عليك الله؟ ردها الخذاها اخذها لو 20 جاهل وراها. شو هالانتماء صح والوفاء. صح ما وفت وياي بس ما خنتها. صح ما وفت وياي. صح ما وفت وياي. أي. بس ما خنتها. بس ما خنتها. ما قدر الله تصير اصبر لبتها. المهم من ريحتهم. ريت الله لا يعطيك يا الماخذ هواي. اي والله. ما كفتك نسوان الدنيا بس هاي. كل من سعى بفرقاك. ريت الله لا يعطيك. ريت الله لا يعطيك يا الماخذ هواي. ما كفتك نسوان الدنيا بس هاي. كل من سعى بفرقاك لو عنده حوبه. شو يسوي؟ ريته بعمس وتكون ويظل شبوبه. اوف. كل من سعى بفرقاك ريته بمرض كون. لا ينشفى ولا طاب مثل اللي يطيبون. انا بخدمتك.